هاي الحلوى شديدة الحموضة، راح نجربها ونقيم حموضتها من 10. بس قبل ما نجربها بدي اشكر اكثر ناس عملوا لايك، تعليق، حركة اكسبلور على الفيديو السابق. شكرا، كرم وجود. واو، شوفوا يا جماعة، في حبة لونها اخضر وحبة لونها اصفر، اي واحدة اجرب اكتبوا لي في التعليق. انا راح اجربهم الثنتين. حنجرب اول شيء الخضرة، بسم الله. حامض. راح اجرب الصفرة. حموضتها كثير عالية وكثير زاكي. التقييم 9 من 10 لأنه ما حسيت الحموضة أنها قوية كثير كثير كثير.